أنت لطخة سوداء على جبهتنا وجبهة القبيلة. أنت خزي جدي وخزي أبي الغازي أرطغرل أيضا. أنت ألم قلوبنا إن موتك لن يخمد ألمنا ولن يمسح عارنا أبدا. موتك لن يواسينا بعد كل الألم الذي عشناه. أوران، سيد عثمان، سيد عثمان، لدي طلب أخير منك. أرجوك اسمح أن يكون موتي على يدك. من أجل خاطر أمي، جدتك السيدة هيمة يا عثمان، لا تحرمني من هذا. أنا لا أستحق أن أقتل بوساطة الوتر كسيد شريف. لا تمنحني هذا الشرف. السهم الذي قتل بايهوجا، أريده أن يأخذ روحي. هل هذا آخر ما لديك؟ عندما لجأت إلى نيكولا، كانت خريطة سوغوت موضوعة على طاولته. هو وكالانوس كانوا يضعون خططا للحرب. هناك المزيد يا ابن أخي، لقد حفروا أنفاقا تحت سوغوت كما يفعل الخلد يا عثمان. لا تترك سوغوت التي فتحها أخي تقع في أيدي الكفرة. لا تفعل.